2014年嘅冬天，一個水災沖毀咗喺南埃及好多貧窮地方嘅泥屋。في طهطة في سوهاج في قرية صغيرة في البلاد دي. عايزة أقول لكم البلاد دي ضاعت. شايفين كل البيوت دي من غير سقوف، مفيش سقوف. السيول جت وهدت السقوف.同我哋合作，將笑容與希望帶到世界有需要嘅人當中。ربنا بعت الطوب وإن شاء الله هنكمل، هنبدأ وهنكمل. يشكر ربنا. انت شرحتي للسما. أيوة. لما شرحتي للسما ربنا سبحانه وتعالى وحسيت بصرفك وقعدت اعيط. عمري ما خاف طول ما انت معايا، عمري ابوي بسلم لي. يا رب البيت اللي وقع عليها واللي خرب واللي التلج بهدله لما نزلت السيول انت جبت لها يا رب. طريقك واتكل عليه وهو يعونك. ربنا دي هدايا جايه لكم من عيسى.我哋重建咗好多毀壞咗嘅房